يا طرعان يا عقدس عزلها اكتر الخمس طوانين ملي F1 و 8 ولا الخمس طوانين ملي F1 و 4 السلام عليكم وحمد الله وبركاته اهلا و السلام بكم في حلقة جديدة حلقتنا عن سؤال يدقره كتير و يسأله كتير جدا و انا بشوف كثيرين يسألون الخمس طوانين ملي F1 و 8 اكتر عزل ولا الخمس طوانين ملي F1 و 4 طب الخمسين ملي F1 و 8 ولا خمس طوانين ملي F1 معادلة مع فتحة العرسة انهي عزله اكتر من انهي طب هو في حاجة ادى رئيسها بيها طب هو انا لازم اقرب عشان اعرف انها عزلها اكتر طب هو انا لازم اشوف الصورة دي عشان احطت خالص جتلك النهاردة بمعادلة بسيطة جدا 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 نفس الوقت فعالة اوي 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 المعادلة بتقولك اقسم البعد البقري على اوسع فتحة العرسة في العرسة ثانية واحدة يعني ايه يعني لو العرسة 85 ملي F1 هنقسم 85 ملي F1 هيتطلع لك رقم رقم ده اسمه الديامتر بتاع العرسة او مثلا هنقول بابسط حاجة قوة عزل العرسة هنيجي عزل 50 ملي F1 ببسطة هنجيب 50 ملي نقسم 50 على F41 50 على 41 من 10 هيتطلع لك رقم الرقم الاكبر بيكون هو العزل الاكتر يعني ايه يعني نفترض ان نطلع لك 85 ملي على F1 ونفترض ليه نحسبها سوي 85 ملي على F1 هيتطلع لك رقم ده الديامتر بتاع الخمسة وانين ملي هنيجي عدسة 50 ملي F1 واربعة 50 على 1 واربعة من عشرة هيتطلعي 35 ملي اصبح عندي ان الـ F1 عملة 47 وانين من عشرة والخمسين ملي على F1 عملة 35 سوعة من عشرة اصبح عندي 85 ملي عزلها هيكون اكتر من 50 ملي F1 واربعة المعدلة دي تقدر تستعملها في كل انواع العدسات يعني 100 ملي 200 ملي 300 ملي 50 ملي 18 55 ملي اي عدسة عايز تعرف عزلها اكتر من دي ولا دي اكتر اعمل عملية حسابية دي هتلاقي الرقم الاكبر هو العزل الاكتر وبكده تكون انت عرفت العزل الاكتر من غير ما تجرب العدسة من غير ما تشوف لها صور ومن قبل ما تشتري العدسة يعني في ناس كدير قوي بتحطار بين عزل فوق اللينس بتاعها اكبر فتت عدسة اديق شوية وبين عزل فوق اللينس بتاعها اقل شوية فتت عدسة اكبر فانت هنا هتعمل معادلة البسيطة دي وهتختار العدسة اللي انت عايزة عزلها يكون اكتر او مش اكتر زي ما تحب وبكون خلص حرات النهاردة رب تكون استفاتت معي وعرفتك معلومة او ترك كاية في التصوير تفرق معك قدام ولعبك في فيديو تعمل لايك اشترك ولو عايز اي حاجة نسبة لي في كومنت او لو عايز تكررين اتلاقي لنك الصفحة بالتسكريبش لعط القناة شكرا